هاي. تسمى هذه وهذه غير كيف كيف. ما نعرفش. هذه فيها شعر. هيا كيفاش طيب هذا سيدتي؟ ابدا. هذا كيفاش طيب سيدتي الكريمة، سيدي الكريم، سيدي نوض شورتها، خليني غير مع سيدتي. قلبي 5 حبات بيض ولا الدجاج تاع عرب. تاع عرب، عارف العرب بيض تاع عرب يجي بيض، خطينا من الاحمر تاع الابيض، يكون كاري الحجرة وكاري برا. واه باش عارف دجاج تاع العرب وتاع قول ماشي كيف كيف، ماشي تاع قول مربوط ويوكلوه هما، بصح تاعنا يخرج يبحث برا، يرعى وحده وينبش وياكل حاجة ساعة ساعة يشوفها كل حاجة. هذا دجاج هضر لي على الكاطو. هاوني في البيض باه نروحوا للكاطو. سامحني désolé. ما تقطعنيش الاخ كريم. اسمح. قلبي 5 حبات بيض، خلطيهم وضربيهم مليح تيطلعوا. انا ساعة فين نقليهم اختك من اختك من الكاطو كاع. هذا تاع الكاطو هذا مازال باقي الزاوج، هذا بقلاوه. هذا يخدم بالبيض تاع الدندو. فهمت؟ انا خاطيني هضر مع المشاهدة. سيدتي المشاهدة، لقيت لك بيض تاع الدند، بيض هذا يجي مقلبز قدام، يجي طويل، البيض تاع الدند يجي فيه 50 هكا و فكسي 5 حبات ثاني وخلطيهم وزيدي معاهم بيض تاع الحجل، 5 حبات بيض تاع حجل واحد اخرين، وزيدوا 5 حبات تاع وز. حميد خويا هذا كاطو ولا بيض؟ هذوك اش دخلك؟ تبي دي fruits omelette انا بنت لي. دوك طيب ولا راني طيب؟ هيا مازال باقي ما قلت لك فرينه. انا ملي زدت نعقل الاستاذة، هي كي كانوا يديروا الساعة في ال télé هذيك اللي جاية تحت، هي تقول لهم اش ديروا اش ديروا، لاني نشوف فيهم يديروا دروك تبان لي راهم غير كنا صفيق حار على ساعة. طيب لي البقلاوه، طيب هذه ها بقلاوه باين نجيب 100,000 تاع كاوكاو ودقها وكوكول وسي. الكاوكاو.